أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيديو هذا راح نديروه خاوتي أخواتي للحثالة، لحثالة القوم، لأرذل القوم اللي راهم يتحدثوا على ما يسمى بالبريكس، اللي عندهم 3 سنين فقط للوراء ما كانوش يعرفوا حتى وش معناتها اسم سياسة. والله غير نتحداهم ما يعرفوش معناتها سياسة، ولحد الساعة ما يعرفوش معناتها سياسة. هذه النقطة هذه والله غير كلاتني في قلبي، كلاتني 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 تاع الصح. هذه أرض الطهارة، حب من حب وكره من كره، أرض الرجال الشرفاء، أرض المليون ونصف المليون شهيد في 7 سنين ونص، أرض ال10 ملايين شهيد في مدة يعني أقل ما يقال عنها أنها مدة قليلة باش يطيح فيها 10 ملايين شهيد. أرض الأسرار، أرض الروحانيات، أرض الشهداء، أرض الأنبياء، أرض سليل. تبعني مليح راح نقول لك. أرض سليل جيش سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بقيادة عقبة بن نافع رضي الله عنه وأرضاه. أرض سليل جيش التحرير الوطني. قاسما عظما بالله غير نحاربوا عليها كما حاربوا عليها جدودنا وجدود جدودنا وجدود جدود جدود جدودنا حتى النبي صلى الله عليه وسلم. تحاربوا في الجزائر، تقزموا في دور الجزائر سياسيا، اقتصاديا، رياضيا، ثقافيا، عقائديا، دينيا، كما حبيتوا حابين تقزموها. قزمتوا هواءها، ترابها، رجالها، سياستها، شرفائها، اي حاجة، اي حاجة في البلاد هذه حبيتوا تقزموها. دور الجزائر خارجيا داخليا قزمتوه. شكون انتوما يا حثالة البشر؟ لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم إلى يوم يبعثون، لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم. انتوما تعرفوا البريكس يا الكلاب يا اللي ما تسواوش. انتوما تعرفوا البريكس وتعرفوا واش معناتها البريكس وتعرفوا السياسة وتعرفوا كذا. يا اخي خابيت يا خامج يا اللي ما تسواش. اما الشعب البسيط، هذا message ليك يا الشعب البسيط، يا عامة الشعب. كاين امور يسموها الغاز، ما تقدرش انت تفككها وما تقدرش انت تحلها. ماشي لازم تعرف كاع واش كاين. انت يا الشعب البسيط باش نقولها لك، شت الاولاد انت كيما الابناء الصغار عندهم الوالد نتاعهم هو اللي ربيهم، ما لازمش يقول لهم واش راهو يدير هذا الوالد هدايا، هذا الاب هدايا رب العائلة. هذا تنطبق في السياسة. السياسة واش تقول؟ انه ولاة الامور وشرفاء البلد الطاهر هذا ما لازمش يقول لك واش راهو يواسي. انت خمم، الا كان عندك عقل يستجيب وعقل اللي عطاه لك ربي واللي عطاه لك تسمى تقدر تقيس الايجاب، الامور الايجابية والامور السلبية بالفطرة. انت ال bébé الطفل الصغير غير يزيد من كرش امه يروح directement، دير مباشرة يروح للثدي تاعها ويبدا يشرب الحليب نتاع الام نتاعو. وهذه الفطرة. اما انت يا بغل يا اللي ما تعرف والو في السياسة، شد فمك وبلع. تقدر انت هذه من عندي، تقدر يعني تفيدنا بصمتك وسكوتك. اما البريكس هذه وكذا حاجة كبيرة عليك، ماذا بك ما غير اسكت. ونديروها زعما فرضا الجزائر صح تلعبت لها في البريكس. يا ودني انت واش دخلك؟ يا وانت واش دخلك؟ علاه تقزم الجزائر؟ يا normalement حتى نديروها فرضا انه الجزائر ما نجحتش في هذه الخطوة هذه. normalement نتايا تشد ازر. ولات الامور وتشد ازر الجيش الوطني الشعبي وتشد ازر الشرفاء، طلع لهم ال moral، ماشي تحبطوا يا كلب يا اللي ما تسواش. تفو على راستك يا الخامج، يا وليد الخامج، يا الزريعه، يا نطفة دوغول، ما تحشمش. وباش نقولها لك، باش نقولها لك وديرها حلقة في ودنك، يا الجزائر كبير عليك وكبير علينا كامل وكبير على الدنيا كاع. والبريكس هذه بالك تقول بلي لعبوها لها ولا كذا، على بالها كاع واش راهي تواسي الجزائر وخطوه بخطوه، وراح تشوفها. تبعني مليح وتشفى على الفيديو هذا يا واحد الكلبه، راح تشوف باذن الله واش راهو جاي للجزائر. وادي البريكس وادي كدا وادي كدا، من بعد راح تشوف بزاف امور. قسما عظم من غير ال moral نتاعك نحبطوه لك الارض يا كلب من الكلب، يا الحلوف بليد الحلوف. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. ولا كان عندكم النيف partagez هذا الفيديو يلحق الحثالة البشر، partagez هذا الفيديو يلحق الحثالة البشر. قسما بالله ما راني ندير دورو في الفيسبوك ولا دورو في اليوتيوب، والله رانا نخدموا لله في سبيل الله. partagez الفيديو هذا خليه يلحق الخماج، ما تسواوش. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، ويحيى الجيش الوطني الشعبي. السلام عليكم.